هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم علي امان. اليوم ال vlog جديد، وال vlog في البحيرة، الغابات. لا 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 لا. Dedim hiç önde yolumuza gidelim bir kere yapmadık. Ay biz o manada yorgun demedik zaten. طبعا هاي الحديقة كلش حلوة. هنا جو حديقة، ناس كلها عوائل تشوي وتاكل. هاي الغابة فوق، ذولاك عريس وعريس. طيب تمام، متزوجين. نروح ونرجع لكم، ورجعنا لكم. هذا احمد الضلع، اصلا خال انا كله شوي واكل واهم شي لك. شو تقول حمودي؟ اهم شي لك. الغابات الزينة. اي عمي، يعني راح تتربد. ابويا باعي صعد لهنا خالي. هاي الناس هناك البحيرة، هسه شوي ونروح يمها بحيرة. هاي هنا القعدة الزينة. هاي بالبلم يابا، طلعة زينة. هو بس الهواء يتفضل. الله يا جنة حلي. لك ونه. لك ونه. هذا ابو علي. طوط طوط طوط. لا والله. ذولاك عائلة كريمة، جو هنا الا يشرد. وكان ننزل من السفينة وهسه رجعنا. طبعا هناك كلش حلو، بس انا عشت رايح يم المي. وهنا تنتهي الحلقة. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة يصلكم كل ما هو جديد. إن شاء الله القادم أفضل. باي.